5,700,000 شخص فقدوا حياتهم نتيجة أمراض كان سببها الرئيسي هو عدوى وقف قدامها الجسم عاجز تماما عن الدفاع عن نفسه. والأمراض دي هي 3 من أكتر 10 أسباب للوفاة حول العالم زي ما قالت منظمة الصحة العالمية. أهلا بيكم في أولى حلقات برنامج الصيدلية. هكون معاكم فيه أنا أحمد شعبان، وهنتكلم فيه عن مواضيع طبية تهمنا كلنا وبنشوفها في حياتنا اليومية. هنعرف أسبابها وأعراضها وكمان علاجها. يلا نبدأ أول حلقة. في 2016 نشرت منظمة الصحة العالمية إحصائية بأهم 10 أسباب للوفاة حول العالم، كان منهم الالتهاب الرئوي والإسهال والسل. ودي الحقيقة ما كانتش حاجة جديدة ولا حاجة، لأن في إحصائية مشابهة سنة 2000 عملتها برضو منظمة الصحة العالمية كان فيها نفس ال3 أمراض دول محققين معدل وفيات أعلى بكتير قوي من اللي حققوه في الإحصائية دي. ولكن قبل ما نتكلم عن الأمراض دي لازم نتكلم عن حائط الصد والسد المنيع، جهاز المناعة. والمناعة نوعين: مناعة طبيعية ودي كلنا بنتولد بيها، ومناعة مكتسبة ودي بتيجي من تعامل الجسم مع الأجسام الغريبة اللي بتدخله. وبالتالي نقدر نستنتج إن المناعة الطبيعية مش متخصصة، يعني تقدر تهجم على أي نوع من أنواع الأجسام الغريبة اللي داخل الجسم. أما المناعة المكتسبة بما إن هي جاية نتيجة تعامل الجسم مع الأجسام الغريبة، إذن هي متخصصة لكل نوع من أنواع البكتيريا أو الفيروسز أو أي نوع تاني من أنواع الأجسام الغريبة اللي داخل الجسم. وأول مكون للمناعة الطبيعية هو الجلد. الجلد بيغطي أغلب جسمنا معاه 3 أماكن: فتحة الأنف والفم والجهاز البولي. ميزة الجلد إنه بيفصل ما بين أجزاء الجسم الداخلية اللي مليانة مواد غذائية كتير أو خدمة فندقية 5 نجوم يعني، وما بين العالم الخارجي المتسخ المليء بالبكتيريا والفيروسات وكل الكائنات اللي عايزة تتطفل على جسم الإنسان. أما فتحات الأنف والفم والجهاز البولي فدي مغطاة بأغشية مخاطية بتمنع دخول أي جسم غريب جواها، سواء بالمخاط اللي بتفرزه أو بالإنزيمات اللي تقدر تكسر أي جسم غريب يدخل جواها. طيب فرضنا ان الجسم الغريب ده سواء كان بكتيريا او فيروس عرف يعدي كل اللي فات ده ووصل لاجزاء الجسم الداخلي. ايه اللي بيحصل؟ جسمنا من وهو صغير بتبدأ المناعة فيه تتعرف على اجزاء الجسم كله، فتبدأ تعرف كل الخلايا اللي موجودة جواها وتبدأ تعلمها بحيث ان هي تعرف ان كل الخلايا دي تبع الجسم فما تهاجمهاش. اما الجسم الغريب اللي داخل سواء كان بكتيريا او فيروس بيبدأ الجسم يتعرف عليه. اول ما يتعرف عليه يبدأ يعمل اكتيفيشن لحاجة اسمها الماست سيل. واهم وظيفتين للماست سيل في الموضوع ده: اول حاجة بيحصل لها حاجة اسمها دي جرانيوليشن، يعني بتفرقع. اول ما تفرقع يطلع منها الهستامين والسيتوكاينز، والفرقعة دي هي انذار للمناعة بتقول له خلي بالك المكان ده فيه حاجة غلط، تعال صلحها. لما الماست سيل بتفرقع بتطلع الهستامين، والهستامين ده دوره ان هو بيوسع الاوعية الدموية. لما الاوعية الدموية توسع ده بيخلي وصول الدم للمنطقة اللي فيها مشكلة أكتر، فبالتالي خلايا المناعة اللي رايحة للجزء ده هيكون وصولها برضو أكتر. الحاجة التانية إن لما الأوعية الدموية بتوسع خلايا المناعة بيكون عندها فرصة أكتر إن هي تعرف تنتقل من الدم وتروح للخلايا اللي فيها مشكلة. تاني حاجة بتطلعها الماست سيل لما بتفرقع هي السيتوكاينز، والسيتوكاينز هي واحدة من الحاجات اللي بتعمل عملية اسمها الكيموتاكسيس. يعني ايه كيموتاكسيس؟ الكيموتاكسيس زي الدليل اللي بيقول لخلايا المناعة المكان اللي فيه مشكلة اهو، تعالي حليها. يبقى كده الماست سيل شاورت لخلايا المناعة على المكان اللي فيه مشكلة، وكمان سهلت عبور خلايا المناعة من الدم عشان تروح للخلية او المكان اللي فيه الإصابة. ثالث جزء ومن الأجزاء المهمة جدا في المناعة الطبيعية هو الخلايا الأكولة أو الفاجوسايتس. الخلايا الأكولة دي بالظبط عاملة زي باكمان بتاكل أي جسم غريب يجي قدامها عن طريق عملية اسمها الفاجوسايتوزس. وأهم 2 في الخلايا الأكولة دي هما النيوتروفيلز والماكروفاجز. والنيوتروفيلز دي هي أول جزء من المناعة بيوصل للجزء المصاب، بتبدأ تاكل البكتيريا أو الفيروس وتموت. أما الماكروفاج فدي حاجة بتقدر برضو تبلع البكتيريا أو الفيروس ولكن ما بتموتش بعد العملية دي، وتقدر تعملها أكتر من مرة ورا بعض من غير ما يحصل لها أي مشاكل. طب واحد هيسألني هي النيوتروفيلز أو الماكروفاج أو أي حاجة تانية إزاي بتعرف إن دي خلية من خلايا الجسم أو حاجة غريبة عن الجسم؟ ده اللي هنعرفه الحلقة الجاية إن شاء الله.
استنونا. استنى متنساش تبص على المصادر وتعمل لايك وشير وسبسكرايب للقناة.